منشن مصري. تحية من القلب لشعب مصر العظيم. كيف لا وأنتم خوال العرب من جهتين. ذكرت مصر في القرآن الكريم أكثر من 30 مرة، ومنها 4 مرات باسمها الصريح. يقول رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم: أحسنوا إلى أهلها فإن لها ذمة ورحمة، وفي رواية ذمة وصهرة. فأما الرحم فأمنا هاجر أم إسماعيل ابن إبراهيم الخليل عليهما السلام من الأقباط. وأما الذمة فإن رسولنا صلى الله عليه وسلم تزوج ماريا القبطية، والتي أنجبت له إبراهيم، وهي من الصعيد. وزوجات النبي صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين، والأقباط خوالهم، لذلك هم فعلا خوال العرب. كان فيها كثير من الأنبياء: إبراهيم الخليل، وإسماعيل، وإدريس، ويعقوب، و12 سبطا. وولد بها موسى وهارون ويوشع بن نون ودانيال وأرميا ولقمان، عليهم جميعا أفضل الصلوات وأزكى التسليم. وكان بها أفضل وأصلح نساء العالم: آسيا امرأة فرعون، وأم إسحاق، ومريم ابنة عمران، وماشطة بنت فرعون. وهي أرض مباركة قال الله عنها: التي باركنا فيها. أسأل الله أن يبارك في مصر وأهلها، وأن نكون إخوة وأمة إسلامية واحدة. منشن مصري، وشارك له الفيديو وقل له: يا خالي أتشرف في متابعتكم. في أمان الله.